كلها تخلص، بس اللي محيرتنا هاي شلون افض وي القرابة طلابتي، لا من اتعذره يعبرها ويروح ولا يقدرني ويرجع حاجتي. اقطع يصيح لي ما عندك ضمير، اجي مسير قال هذا بعاستي، اصعد بسيارة قال من الحرام، ويشوفنا تمشي يصيح شارتي، اركض يصيح لي طماع اشتريد، اقعد يذمن على هاي سوايتي، ازرع يصيح لي تخسر ماكو ماي، الله يرزقني تغثى فلاحتي، خومنا تواضع يصيح لي البخيل، الشيخ يقوم ويشق ديداهتي، هم الله حبهم بس طبعهم كله زور، ما يوالمني ويوالم غايتي، كون من نمشي ويا واحدهم اصيح انت شيخي وانت راي ورايتي، وانا من فضل الله ما اعرف لها هاي، وعايش بصاية البار وصايتي، خشم سمرة وما مدنق بس لابوي، وامه ما جابت الداس حكايتي، والله حق منذب روحي على الغريب، على الاقل يما استلذ براحتي، وهاي مو كل القرايب نصها هاي، اكو بيهم قلبه جنة ولايتي، واكو بيهم بعد ما يسوى السلام، ويحلم يحط وجهه فوق مرايتي.